Hello my friends, welcome back to Kids English. أهلا بيكم أصدقائي، عاملين إيه؟ النهاردة هناخد صوت letter F sound. يلا بينا نبدأ على طول. السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بيكم. النهاردة هناخد صوت letter F. letter F زيه زي كل الحروف في الإنجليش، ليه اسم وليه صوت، اسمه F. letter F زيه زي باقي الحروف برضو إن هو ليه two forms, capital form and small form. So this is a capital F and this is a small f, capital F, small f. So what is the sound of letter F? احنا كده عرفنا اسمه، يلا بينا بقى نعرف صوته. letter F makes sound. مين هيقول معايا؟ يلا بينا نتدرب عليه اكتر. انا هقول وانت تقول ورايا. F says F says F says. دلوقتي بقى جه دور ان احنا نتدرب عليه بالكلمات عشان نفهمه اكتر. يلا بينا، انا هقول وانت هتقول ورايا بصوت عالي. fish fish fox fox flag flag frog frog. يلا بينا نعيد عليهم تاني بسرعة، هقول وانت تقول ورايا برضه. fish fox flag frog. دلوقتي عرفنا صوت letter F واتدربنا عليه بالكلمات. يلا بينا بقى نعرف هنكتبه ازاي. First, capital F. You draw a line down, then a line at the top and a line at the middle. That's the capital F. دلوقتي هنوقف الفيديو ونحاول نكتب capital F في الكراسة بتاعتنا. Small f. You start here, then go around and down and draw a line across. That's the small f. برضو هنوقف الفيديو ونحاول نكتب small f في الكراسة بتاعتنا. احنا كده اخدنا صوت letter F وعرفنا ازاي نكتبه. يلا بينا بقى ناخد اسئلة ونشوف مين مركز معانا من اول الحلقة. اول سؤال احنا عارفينه ومدربين عليه كتير قبل كده، هنتدرب فيه دلوقتي على ازاي نميز صوت letter F sound لما نسمعه. انا هقول الورد، لو سمعت فيها F sound هتقول yes، لو ما سمعتش فيها F sound هنقول no. يلا بينا. the first word fun fun. Yes or no? Bravo, yes. Fun. Next, turtle turtle. Yes or no? No. Bravo. Turtle ما فيهاش sound. Next, F F. Yes or no? Bravo, yes. فيها F بس في الآخر مش في الأول. Next, family family. Yes or no? Bravo, yes. Family. Next, violin violin. Yes or no? Bravo, no. Violin. صوت letter V مش F، هو قريب منه شوية، واللي حل الورد دي صح يخلي ماما تديله مكافأة كبيرة لأنه شطور. احنا كده اخدنا 5 words، كل واحد يشوف حل كام واحدة صح وكام واحدة غلط. يلا بينا بقى على الأسئلة اللي بعد كده. السؤال الجاي ده برضو بيخلينا ازاي نعرف نميز صوت letter F sound لما نسمعه. انا هديك 3 صور وهقولك اساميهم وانت هتختار لي الصورة اللي سمعت فيها F sound. man man mother mother family family. مين في دول فيها F sound؟ برافو، آخر واحدة family family. fan
umbrella umbrella. cat cat. مين في دول فيها ف sound؟ برافو، أول واحدة. fan fan. next van van. elf elf. car car. مين في دول فيها ف sound؟ برافو، elf elf فيها ف sound في الآخر. next socks socks. mat mat. face face. مين في دول فيها ف sound؟ برافو، face face. كده اتدربنا على ازاي نميز صوت letter F sound لما نسمعه. يلا بينا بقى نتدرب على ازاي نميز letter F لما نشوفه. أول سؤال circle around F letter that makes sound. طبعا احنا خدنا السؤال ده كتير وخلاص انتوا فهمتوا السؤال ده عايز ايه. انا هترجمه المرة دي بالعربي اخر مرة وبعد كده هنقوله بالانجلش بس. هنعمل circle around the letter F سواء capital or small. تمام، ودي الإجابة. السؤال اللي بعد كده find letter F in the picture. How many F sounds in the picture? Yeah, 3. 1 2 3. دلوقتي بقى فقرة word test. أنا هقول الword وانت هتختار لي الصورة بتاعتها. fox. مين في دول fox؟ yes fox. next frog frog. مين في دول frog؟ yes frog. next flag flag. مين في دول flag؟ برافو، ده flag. next fish fish. مين في دول fish؟ yes it is a fish. السؤال اللي بعد كده find 3 things in the picture that start with f sound. هنطلع من الصورة دي 3 حاجات فيها f sound. مين الشطور اللي شاف حاجة فيها f sound؟ برافو، fish. شاطرين. ايه كمان؟ frog frog. thank you. ايه كمان؟ في حاجة صغيرة كده. شاطرين، flag flag. احنا كده اخدنا صوت letter F واتدربنا عليه وحفظنا عليه كلمات وعرفنا كمان ازاي نكتبه. يلا بينا بقى دلوقتي نراجع شوية على الليترز اللي اخدناهم قبل كده عشان نشوف مين شاطر وبيذاكر اول باول وجايب الحلقات بالترتيب. اول سؤال listen and circle the correct sound. السؤال ده انا هقول sound وانت هتختار الليتر اللي بيعمل الساوند ده. ب ب. برافو، letter B makes B sound. next k k. letter C makes k sound. next letter E makes a sound. next d d. letter D makes d sound. letter A makes a sound. letter F makes f sound. السؤال اللي بعده listen and circle the correct sound. أنا هقول word وانت هتعمل لي circle around الصورة الصح. تمام كده؟ يلا بينا نبدأ. boy boy. مين في دول boy؟ yes boy. next ant ant. مين في دول ant؟ yes ant. next duck duck. مين في دول duck؟
برافو، دي duck. next cap. cap. مين في دول cap؟ برافو، دي cap. next elephant. elephant. مين في دول elephant؟ برافو، ده elephant. احنا كده اخدنا صوت letter F وعرفنا ازاي نكتبه واتدربنا عليه وحفظنا عليه كلمات وكمان راجعنا على الليترز اللي قبل كده. يلا بينا بقى دلوقتي ناخد فقرة الواجب وازاي نذاكر في البيت. ايه المطلوب مننا وازاي نذاكر؟ احنا شرحناها كتير قبل كده في كل الحلقات فهنقولها سريعا. مطلوب مننا نعرف اسم الحرف وصوته، في الحلقة دي letter F وصوته F. تاني حاجة ازاي نكتب الحرف، وده هنشوف الجزء من الفيديو اللي بيورينا اتجاهات الحرف ونكتبه بالتدريج والتدريبات اللي احنا قلنا عليها. تالت حاجة واخر حاجة اللي هي نحفظ الكلمات عليه، واحنا قلنا بطريقة الفلاش كاردز وقلناها قبل كده بالتفصيل في كل الحلقات، فاللي مش فاكر الطريقة ممكن يرجع لأي حلقة من الحلقات اللي قبل كده. وبرضو شرحنا ازاي نوزع الوقت على الأجزاء ديت المطلوبة مننا وكم مرة المفروض نسمع الفيديو لحد الطفل ما يتقنه. كل ده موجود في الحلقات اللي قبل كده، وبالذات في أول حلقة مكتوب موجود كل حاجة ومشروح كل حاجة بالتفصيل، ياريت نرجع لها. يلا بينا بقى دلوقتي على فقرة الواجب. أول سؤال match each picture with its beginning sound. هنوصل كل صورة بالbeginning sound بتاعها. السؤال اللي بعد كده call the picture. هنشاور على الصورة للطفل ونقول له قول اسمها ايه. السؤال اللي بعد كده call the sound of each letter and then write it in your paper. وانتوا عارفين السؤال ده هنشوف كل letter الساوند بتاعه ايه وبعدين نكتب اللتر ده في الايه كراسة بتاعتنا. كده احنا خلصنا الحلقة. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب في القناة عشان تدعمونا ان احنا نستمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.